انكم تكونوا مزيان وبصحه جيده. هذا الفيديو هذا ان شاء الله غنجاوبكم على واحد السؤال اللي 90% كيطرحوه، 90% ديال التلاميذ كيطرحوا هذا السؤال هذا: كيفاش نعرف ال sujet علاش كيهضر وانا ما عنديش مع الفرنسيه؟ اول حاجه، فاش غتدخلوا نهار الامتحان وتقراو ال sujet علاش كيهضر، تقراو ال sujet مزيان. من بعد ما تكون عندكم فكرة على les romans، على les résumés، وتكونوا حافظين les arguments ديال كل sujet، غتعرفوا بعض الكلمات المفتاحيه، ولكن تقدروا تغلطوا في فهم ديال ال sujet علاش كيهضر بالضبط. الا كان ربعه ديال الكلمات مفتاحيه، علاش غادي نركز؟ و surtout الا كان ال sujet كيخدم، يعني كيخدم بال plan dialectique، بحال في ال production ديال 2019 جهة فاس مكناس، كانوا كيهضروا على ديك السيد اللي كان كيشفر الفلوس باش يشري الادوية للام ديالو. كاين اللي كتبوا العكس، الام ديالو مريضه حيت هو كان كيشفر. يعني هنايا كاين المشكل في الفهم ديال ال sujet. اول حاجة اللي نبغي ننصحكم بها نهار ديال الامتحان، اول مادة غدوزو هي الفرنسيه. في قاعة ديال الامتحان، في وسط قاعة الامتحان، من بعد ما دوز واحد ربع ساعة او نصف ساعه، عيط الاستاذ اللي كيحرسك. راه كاينين جوج ديال الاساتذه، عيط لواحد فيهم، قل له: استاذ، عفاك ممكن تشرح لي ال sujet؟ راه ما عرفتش بالضبط علاش كيهضر والمعامل 4. يعني غير تعرفوا غير تهضروا، تعرفوا كيفاش الطريقة كيفاش تهضروا. ولا تلاقيتوا مع شي استاذ مزيان، راه غادي يشرح لكم ال sujet. وإلا قال لكم مثلا غير قراو ال sujet مزيان وغير زيدوا قراو، غادي تقراوه. من بعد عاودوا عيطوا له، قالوا: استاذ، راه ما فهمتش ال sujet، ما عرفتش علاش كيهضر. استاذ، غير بغيت نعرف ال sujet علاش كيهضر وانا نبدا نخدم، والوقت ما بقاش ومعامل طالع الى اخره. راه الا تلاقيتوا مع اساتذة مزيانين، راه غادي يشرحوا لكم، لان نتوما ما كطلبوش منهم يوريوكم، يعطيوكم الجواب فقط، غير يشرحوا لكم. وراه كاينين تلامذ داروها ولقاو اساتذة جاوبوهم. غير ما تحشموش، يعني سولوا، ما تقولوش هذا الاستاذ راه ماشي ديال ال français. Bien sûr ما يكونش ديال الفرنسيه، ولكن ديال العربيه، ديال التربية الاسلاميه، ضروري ما يكون عنده شوية مع الفرنسيه. غير سولوهم، ونتمنى تطيحوا في شي اساتذة مزيانين اللي يجاوبوكم. وزائد كيبقى المجهود ديالكم اللي هو انكم ضبطتوا les sujets، زائد les arguments اللي حفظتوا. راه تقدروا تفهموا ال sujet بلا ما تقدروا، غير بوحديتكم تفهموا ال sujet الا حفظتوا، يعني الا خدمتوا الجهويات بزاف، حيت les sujets كيتعاودوا في كل roman، حيت كاينين اللي كيركزوا عليهم. الا خدمتوهم تقدروا تفهموا. غير انا عطيتكم هاد l'astuce هذا باش الا طحتوا بعدا تلقاو شوية باش ما تكونوش hors sujet، فهمتوني؟ ودابا حاليا في الوقت اللي بقى، النصيحة اللي كنعطيكم هي خدموا الجهويات، خدموا الجهويات، comme ça تكونوا شوية كتجمعوا ال vocabulaire. باش تجمعوا ال vocabulaire في كل sujet، كلمة من هنا، كلمة من هنا، argument من هنا، واخا تكونوا نتوما ما كتعرفوش حتى الفرنسية تقراوها مسقده. Bon، هادشي اللي كاين في هذا الفيديو القصير. بغيت غير نعطيكم هاد l'astuce هذا، وبالتوفيق. ونختم الفيديو، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.